بسم الله الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم معزز ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اوپیڈیا یوٹیوب چینل۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي۔ اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي۔ اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي۔ اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي۔ اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔
اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. أو أجهل أو يجهل علي.